أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من برنامج مقابلة. وفي حلقة اليوم سنلقي الضوء على الجماعة الإسلامية الأحمدية، حيث ينتشر الأحمديون في جميع أنحاء العالم ويتواجدون في البلاد منذ سنوات طويلة. هم مسلمون يحافظون على الدين ويثبتون وجودهم العربي الفلسطيني في البلاد. قسم كبير منهم متواجد في حي الكبابير في مدينة حيفا، وهناك قسم آخر يتوزع في عدد من البلدات العربية في البلاد بالإضافة إلى الضفة الغربية. ولتسليط الضوء حول الجماعة الإسلامية الأحمدية يشرفنا وجود فضيلة الشيخ محمد شريف عودي، أمير الجماعة الإسلامية الأحمدية في حيفا. مرحبا بك. أهلا وسهلا بك. أهلا بك. أريد أن أبدأ معك، ما المقصود بالجماعة؟ هل هي حركة أو مذهب أو طائفة إسلامية؟ طبعا هي جماعة. الرسول صلى الله عليه وسلم قد أوصى: فالزم جماعة المسلمين وإمامهم. قال له الصحابي حذيفة بن اليمان: وإن لم تكن لهم جماعة ولا إمام؟ قال له: فاعتزل تلك الفرق كلها ولو أن تعض بأصل شجرة حتى يدركك الموت. فالرسول صلى الله عليه وسلم أوصانا في أن نلزم جماعة المسلمين وإمامهم. بدأنا في التعريف، أريد أن أذهب بك إلى نشأة هذه الجماعة. نعم، في سنة 1889 أسست الجماعة الإسلامية الأحمدية على يد حضرة ميرزا غلام أحمد. كان أهل الديانات جميعا في فترة انتظار. هذه أول مرة في تاريخ الأديان، كل الأديان البوذية والزردشتية والكونفوشية واليهود والمسيحيين والمسلمون كلهم كانوا بفترة انتظار لمجيء مصلح آخر الزمان. مؤسس الجماعة الإسلامية الأحمدية حضرة ميرزا غلام أحمد أعلن بأمر من الله سبحانه وتعالى أنه هو الإمام المهدي وهو المسيح المنتظر في الهند، في مقاطعة البنجاب في قرية قاديان. ما هو مفهوم الجماعة الإسلامية للإسلام؟ ما هو تعريفكم للإسلام؟ دعنا نقول. طبعا الرسول صلى الله عليه وسلم هناك تعريف للمسلم أو الإسلام: المسلم من سلم الناس من يده ولسانه. المسلم الحقيقي هو الذي يعمل ليل نهار لإسعاد الآخر، هو الذي يكرس حياته لخدمة بني نوع الإنسان. فهناك حقوق الله وحقوق العباد، فإذا أطعت الله عز وجل، أوامر الله عز وجل، وعملت لخدمة بني نوع الإنسان، فهذا هو المسلم الحقيقي الذي لا يكذب ولا يقوم بكل المنكرات ويعمل الخيرات في جميع المجالات مع جميع خلق الله، لأن الله سبحانه وتعالى هو رب العالمين. أول آية في القرآن: الحمد لله رب العالمين. فالرب هو الذي يربي وينشئ ويهتم في خلقه، في كل خلقه. فإذا كنت أؤمن بإله هو رب العالمين فيجب الذي يهتم بكل خلقه، فأنا يجب أن أهتم بكل خلق الله، لأني لم أسأل ولم تسأل أنت ولم يسأل أحد إذا أراد أن يأتي إلى هذه الدنيا أو لم يأتي أو لا يريد أن يأتي إلى هذه الدنيا. لم تكن له خيار في أي بيت في أي دين تريد أن تأتي أو تولد، تكون في الهند أو في بريطانيا أو في أوروبا أو في أفريقيا أو في آسيا، لم نسأل. فالمسلم هو الذي يكرس حياته لخدمة بني نوع الإنسان. الجماعة، ربما الاسم التعريف أو الجماعة، هل هناك شروط قبول للانضمام لهذه الجماعة؟ نعم، المؤسس وضع 10 شروط. يمكن للمشاهد أن يدخل إلى موقعنا islamohmadiyya.net ويرى هناك شروط 10 للانضمام. منها أن لا يؤذي أحد من يعني المنضم إلى هذه الجماعة، منها أن لا يؤذي أحد من خلق الله عموما والمسلمين خصوصا، لا بثواره النفسية ولا بيده ولا بلسانه ولا عن أي طريق آخر. فهذه أمور مهمة جدا. طبعا الذي ينضم إلى لا كتاب لنا إلا القرآن ولا رسول ولا شفيع إلا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. إذا كان من الممكن الدخول، هل هناك ربما أيضا الخروج منها؟ نعم، الإنسان حر، لا إكراه في الدين، من شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. لكن هل ممكن ربما الإطاحة بعضو من داخل الفئة؟ نعم، لا يعني بمعنى أنه يخرج من نظام الجماعة. يعني شخص يريد أن يستمر ويقول أنا مسلم أحمدي ويستطيع أن يقول، لا يستطيع أحد أن يجبره. لكن إذا كان في داخل إطار الجماعة، ولا يجب أن يحترم نظام الجماعة وتعليمات أمير المؤمنين الذي هو الخليفة لهذه الجماعة. ربما أنتم الطائفة الوحيدة أو الفئة الوحيدة التي يوجد لديكم خليفة، دعنا نقول. إذن ما هو النظام الإداري والقيادي أيضا؟ نعم، بعد وفاة المؤسس حضرة ميرزا غلام أحمد سنة 1908 أنشئت
أو أسست سلسلة الخلافة بعد وفاته، وهذا أيضا من وصيته عليه السلام، وكذلك هي نبوءة للرسول صلى الله عليه وسلم، ثم تكون خلافة على منهج النبوة. فاليوم احنا موجودين في فترة الخليفة الخامس حضرة ميرزا مسرور أحمد، وهو الذي يقف على رأس هذه الجماعة، وهو الإمام والمرجعية له، فكل الجماعة تعمل حسب إرشاداته وتوجيهات حضرته. ما هي إنجازات الجماعة الإسلامية للدين الحنيف ده؟ نعم، هي كثيرة جدا بتصحيح المفاهيم الخاطئة الدخيلة على الدين، من ناحية نشر الإسلام في جميع أنحاء المعمورة. يعني الجماعة الإسلامية الأحمدية هي السباقة في ترجمة معاني القرآن الكريم إلى لغات العالم. اليوم عندنا 120 ترجمة لآيات مختارة فيما يتعلق في العقائد، يعني ماذا يقول القرآن عن الله، عن الملائكة، عن الرسول صلى الله عليه وسلم، عن القرآن، عن أمور كثيرة. فقد ترجمت الجماعة الإسلامية الأحمدية القرآن وأحاديث الرسول صلى الله عليه وسلم إلى لغات العالم، وكذلك إنشاء وتأسيس مراكز ومساجد للجماعة. فقط على سبيل المثال وليس على الحصر، أن هناك الآن مشروع بناء 100 مسجد في ألمانيا. أنت تتحدث عن أين تقع مراكز الدعوة والتبليغ لهذه الجماعة؟ الجماعة موجودة اليوم تقريبا في جميع أنحاء المعمورة، تقريبا لا يوجد دولة إلا وفيها مركز للجماعة ومجموعة أحمدية. الجماعة هي كانت أول مسجد في لندن، بنته الجماعة الإسلامية الأحمدية في سنة 1924، في كوبنهاجن، في الدنمارك، في ألمانيا، في أمريكا. يعني تراجم معاني القرآن الكريم اللي استفادوا منها غير المتحدثين باللغة العربية، كانت الجماعة الإسلامية الأحمدية هي السباقة في إيصال القرآن الكريم إلى لغات العالم كله، الذي نحن نعتقد أنه هو كتاب رحمة للعالمين، لأنه الرسول محمد صلى الله عليه وسلم هو رحمة للعالمين، وهذا الكتاب رحمة للعالمين. أنت تتحدث عن مراكز للدعوة وأيضا عن بناء مساجد كما قلت في لندن. من أين تأتي الموارد المالية دعنا نقول؟ نعم، الجماعة الإسلامية الأحمدية، كل فرد من أفراد الجماعة الإسلامية الأحمدية عليه أن يتبرع من دخله الشهري 6.4% من دخله، أو هناك 10%. هذا برنامج الوصية، يعني تدفع من مالك المنقول وغير المنقول 10%. وهناك طبعا مشاريع أخرى مثل التحريك الجديد والوقف الجديد، ويعني صناديق أخرى كلها من تبرعات أفراد الجماعة. يعني كل فئة في كل منطقة تقوم بجمع النقود؟ كل فرد، نعم، هناك نظام، يعني جماعة تمول نفسها بنفسها. نعم. لا يوجد نفقات خارجية؟ لا ليس لنا أي منظمات تدعم هذه الجماعة؟ لا يوجد أي منظمة تدعم الجماعة، بالعكس، للجماعة منظمات مثل خدمة الإنسانية أولا، هيومانيتي فيرست، منظمة لخدمة الناس في أفريقيا في دول منكوبة أين يكون إعصار أو أماكن منكوبة، فالأفراد الجماعة وخدام الجماعة وأطباء الجماعة ومهندسي الجماعة يذهبون إلى هذه المناطق ويقومون بالمساعدة، كل حسب وقته. أريد أن أذهب معك الآن إلى العقيدة. هناك، أنت تعرف، هناك الكثير من كفر هذه الجماعة. نعم. كيف تنظرون على سبيل المثال إلى النبي محمد صلى الله عليه وسلم؟ نحن نرى بأن الرسول محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم هو خاتم النبيين، هو الذي جاء بالشريعة الكاملة إلى كل الناس، إلى كل البشر، وهذه الشريعة مستمرة إلى يوم القيامة. وببركة مجيء محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم الذي أرسله الله سبحانه وتعالى رحمة للعالمين. يعني الفرق بين الرسول صلى الله عليه وسلم وباقي الأنبياء في السابقين، هم كانوا أنبياء لمناطق محددة ولشعوب محددة. يعني موسى عليه السلام جاء فقط إلى بني إسرائيل، عيسى عليه السلام جاء فقط إلى بني إسرائيل، إلى طرق أمم لا تمضوا، وإلى مدينة السامريين لا تدخلوا. هذا ما أقوال المسيح في الإنجيل، ما جئت إلا حصرا إلى خراف بيت إسرائيل الضالة. لكن كلهم تحدثوا عن مجيء نبي عالمي، وهذا النبي العالمي الذي تحدثت عنه التوراة، وقالت موجود النص واضح في سفر التثنية، الله سبحانه وتعالى يقول لموسى عليه السلام: أقيم لهم، أي لبني إسرائيل، نبيا من وسط إخوتهم، إخوة بني إسرائيل بني إسماعيل، مثلك، مثل موسى. ما الذي يميز موسى عن باقي الأنبياء في بني إسرائيل؟ أنه هو النبي الأول والأخير الذي جاء مشرع، جاء مع كتاب تشريع. فأقيم لهم نبيا من وسط إخوتهم مثلك وأجعل كلامي في فمه
ويتكلم باسمي، فالرسول صلى الله عليه وسلم أوصى أتباعه أن يتحدثوا ونبدأ كل عمل بسم الله الرحمن الرحيم، وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. فجاء النبي العالمي وهو محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. ببركة اتباع هذا الرسول الله سبحانه وتعالى وعد المؤمنون به وقال: وعد الله ومن يطع الله والرسول محمد صلى الله عليه وسلم فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. يصل إلى هذه المقامات الروحانية، وهذا الباب فتح لأتباع محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. الأمر المثير للجدل أو دعنا نقول الشيق، كيف تنظرون أو تؤمنون بالمسيح على سبيل المثال؟ المسيح عيسى بن مريم عليه السلام تقصد؟ صح. المسيح عيسى بن مريم عليه السلام أرسل رسولا إلى بني إسرائيل حصرا كما ذكرت، وطبعا كانت هناك محاولات لصلبه، لكن الله سبحانه وتعالى نجاه، وأيضا جاء في الإنجيل وسمع له من أجل تقواه، وهو سافر بعد حادث الصلب بعدما أنزل عن الصليب حي وأغمي عليه ولم يمت على الصليب، لأنه قبل أن ينزل عن الصليب ضربه أحد التلاميذ أو الحراس فخرج منه دم وماء، فيبدو أنه كان عنده ضغط دم يعني عايش، فأنزل عن الصليب ولم يصلب، لأنه لم يصلب بل علق، في فرق، لأن القرآن يقول: وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم بالمقتول والمصلوب. هو استمر وسافر إلى ربوة ذات قرار ومعين بنص القرآن وبنص الإنجيل، حيث قال: ولي خراف أخر ليس من هذا الحظير ينبغي أن آتي تلك الخراف. تلك الخراف كانت 10 أسباط بني إسرائيل لم يكونوا في فلسطين، بل سباهم نبوخذ نصر إلى الشرق الأقصى، وهو سافر واستمر في سفره حتى وصل إلى خرافة بني إسرائيل. أريد أن أسألك عن داخل الإيمان أو العقيدة أسئلة وأجوبة سريعة. ما هو النسخ والمنسوخ لدى الأحمدية؟ بمفهوم أن القرآن فيه آيات منسوخة، نحن لا نؤمن بأن القرآن فيه أي آية منسوخة. القرآن الكريم سار المفعول من باب بسم الله لسين والناس. طبعا شرح هذا الموضوع كما قلت يمكن الرجوع إلى موقعنا والاستفاضة من هذا الموضوع أكثر. فالقرآن الكريم ناسخ لما قبله من الشرائع، لكن هو بنفسه أحكامه سارية المفعول. الجنة والنار؟ نعم حق. الملائكة؟ حق. ربما قد يكون تريد إلى جواب أسرع على الجهاد في الإسلام. نحن نرى اليوم ربما هناك من يستخدم الجهاد لمصالح شخصية، الكثير ربما استعمل الجهاد حتى لتشويه المسلمين. ماذا تقولون عن الجهاد؟ نعم نحن نقوم بالجهاد يوميا، لكن للأسف حصروا الجهاد بموضوع القتال. القرآن الكريم عندما تحدث عن الجهاد قال: وجاهدهم به، بالقرآن الكريم جهادا كبيرا. الجهاد الدفاعي الحصري لأقاتل من أجل الدين هذا شيء مشروع، لكن الفكرة أن أقاتل الناس لأجبرهم وأكرههم لقبول الدين هذا مرفوض، لأن القرآن واضح: لا إكراه في الدين، وقال: من شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر ولست عليهم بمسيطر. فهناك حرية، من شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر، لا إكراه في الدين. لكن استعمال الجهاد للأسف لو سمعوا لمؤسس الجماعة الإسلامية الأحمدية لما رأينا هذه الحالة في العالم العربي، حيث يقتل الناس بأهون الأسباب وبشكل بشع وباسم الجهاد ليل نهار، وهم بعيدين جدا عن الجهاد وبعيدين جدا عن الإسلام وبعيدين جدا عن الرسول صلى الله عليه وسلم، ولا يعرفون حقيقة الله الذي قال عن نفسه: الملك القدوس السلام. الحياة بعد الموت؟ نعم حق، هناك حياة بعد هل هناك حياة بعد الموت؟ نعم هناك حياة بعد عذاب القبر؟ وعذاب القبر نعم. هذه القضية ربما أريد أن أسمعها منك عن عذاب القبر. نعم إذا سألت هناك عذاب للقبر، لكن إذا قلت أن هي القبر الذي نراه أين يقبرون، لا، هناك هذا الجسم لا يشعر ولا يتأثر، لكن القبر الله سبحانه وتعالى يقول: فأماته فأقبره. إذن هناك فرق بين قبرنا وقبر الله عز وجل للروح، إما تكون في روضة من رياض الجنة أو حفرة من حفر النار، لكن الروح هي التي تتألم. يعني طبعا الروح لا تكون إلا في جسد، يعني الروح تنتقل من هذا الجسد إلى جسد آخر لا نعرف حقيقته لا نعرف ماهيته، لكن هناك جسد آخر وهناك
ربما السؤال كبير أو واسع لماذا هناك فئات إسلامية أو حتى أيضا الإسلام يكفرون جماعة الأحمدية؟ عندي فتوى الرسول صلى الله عليه وسلم الذي قال: من صلى صلاتنا واستقبل قبلتنا وأكل ذبيحتنا فذلك المسلم الذي فيه ذمة الله والرسول. ربما تحدثنا عن الجهاد قبل قليل، ربما ينقص بعض الفقهاء أو العلماء المسلمين. نحن نرى الفتاوى وأنت ترى الفتاوى في مصر في سوريا. باختصار، لماذا تغيب الأحمدية؟ لماذا لا نرى ربما فتوات أو إرشاد للمسلمين لمنع فتك وسفك الدماء؟ طبعا هذا عملنا ليل نهار باختصار. نحن نعمل ليلا من خلال فضائياتنا الMTA الأولى والثانية والثالثة العربية، ومن خلال موقعنا ومن خلال كتبنا ونشراتنا وخطاباتنا، وفي جميع أنحاء العالم وفي جميع لغات العالم، تصحيح المفاهيم الخاطئة الدخيلة كما نرى الآن. فضيلة الشيخ محمد شريف عودي أمير الجماعة الأحمدية في حيفا، شكرا لك للانضمام معنا. شكرا، بارك الله فيك. وبهذا أعزائي المشاهدين نأتي إلى نهاية هذه الحلقة. شكرا لكم على حسن المتابعة وإلى اللقاء.